لا يشك مؤمن ولن يرتاب عاقل أن القرآن هدى وإرشادا لمن طلب الهداية وسار على طريق المهتدين، هدى من العناء والشقاء، وهدى من كل محنة وبلاء، يهدي للتي هي أقوم ويدل على سبيل الرشاد. اهتدى به صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانت لهم الدنيا عزا وفخرا، ولهم الآخرة ثوابا وأجرا. ولو أن أبناء المسلمين قلبوا صفحات التاريخ لعلموا أن أوائل الأمة إنما كانوا غرة في جبين الدهر بنور القرآن. فيا من تطلب العزة والشرف، خذ القرآن بقوة، فهو الهدى الذي ما بعده هدى. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.